هل طفلك يعاني من السعال خاصة في الليل؟ جربي هذه الوصفة البسيطة والآمنة. أولاً، صلي على النبي الكريم في تعليق والضغط على زر الإعجاب. خذي موزة ناضجة، قشريها وقطعيها إلى قطع صغيرة. ضعيها في إناء زجاجي وأضيفي ملعقة صغيرة من السكر. بعدها، ضعي الإناء فوق حمام مائي واتركيه على نار هادئة لمدة 10 دقائق حتى تصبح الموزة طرية ويخرج منها السائل المفيد. اخبرني من أي دولة تتابعني. اترك الخليط يبرد قليلا، ثم قدمي لطفلك ملعقة صغيرة دافئة صباحا وأخرى مساء. فوائدها: تهدئ السعال، ترطب الحلق، تساعد على نوم مريح، وطعمها لذيذ سيحبها طفلك. هذه الوصفة للأطفال من عمر سنة فما فوق، وبدون أي مواد كيميائية أو إضافات ضارة. جربيها وشاركينا تجربتك في التعليقات، ولا تنسي ذكر اسم طفلك لنرسل له تحية في الفيديو القادم.